الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. خلق الإنسان علمه الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والحب ذو العصف والريحان. أي آلاء ربكما تكذبان.
خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من وخلق الجان من مارج من فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله